إذا درسنا اليوم عن الإضافات الاسمية بالمضاف والمضاف إليه. الإضافات الاسمية بالاسم تاملمالاري اللي هي اسم تاملمص عنا إياها نوعين. هلا هدول رح نبلش فيهم مشان نفهم شو هو الدرس تبعنا، نعرف شو هو المضاف إليه المضاف إليه عنا. المضاف والمضاف إليه نوعين، نوع معرف ونوع غير معرف. النوع المعرف اللي هو بيليرتلي اسم، إذا بتحبوا تكتبوا معي على فكرة اكتبوا، القاعدة بتضل عندكم، يلي هو بيليرتلي اسم tamlaması وهون عنا يلي هو غير معرف. هلا حنحكي فيهم والفرق بيناتهم، يلي هو belirtisiz كمان نفس الشيء، اسم نفس الكتابة tam lama س. هون عنا إضافة معرفة إضافة غير معرفة. شو الفرق بيناتنا؟ نحن بالعربي عنا مضاف ومضاف إليه. يعني مثلا شعر الفتاة، مثلا شعر الفتاة، الشعر مضاف على مين؟ على كلمة فتاة. حقيبة السيدة مثلا، حقيبة مضافة على مين؟ على السيدة. هذا مضاف ومضاف إليه، اثنين اسم، مشان هيك هو اسم. تام لمالاري الإضافة، أنا أضفت شيء على شيء، عم ضيف اسم على اسم. نفس الشيء بالتركي. طب هون انت قلتي لنا عنا نوعين بالتركي، يعني انه في شيء معرف في شيء غير معرف. شو الفرق بيناته؟ الفرق بيناته انه انا المضاف اليه المعرف، يعني المضاف والمضاف اليه حياخذوا لاحقا الاثنين، بينما هون بس المضاف بياخذ لاحقا، يعني بس واحد واحد. هذا الفرق. هون عندكم اثنين فيهم اضافه، هون عندكم واحد فيه اضافه. هي اول فرق. طب نحكي بس هيك مثال مشان بعدين نحكي بالترتيب. مثلا اذا قلنا قدن، قدن سيده، شنطه، شان، بس ما كتبت شان. لحقيه مني بس كتير صارت لأنه علق القلم حتى ما عتمها يعني. شنطة يلي هي حقيبة. هلا هون حقيبة وسيدة ما في بيناتهم وصل، يعني ما في شي بيناتهم عم يوصل. أنا بدي أقول حقيبة السيدة، حقيبة السيدة. بقول كادنن، هلا انتهت هون بالني، لاحظت ان هيك كادنن شنطة، هون انتهت لاحظت س. kadının çantası حقيبة السيدة. هي إضافة كاملة، هي بليرتلي. ليش؟ المضاف والمضاف إليه أخذ اللواحق. أنا هلأ حفسر اللواحق بشكل كامل، بس مدخل الدرس خلينا نعرف شو بدنا ناخذ. تمام؟ إمتى بدي أحط هي شو لواحقها بالتفصيل هلأ بعطيكم إياها. إذا المضاف إليه المعرف معناها حقيبة السيدة. الحقيبة مضافة على مين؟ على السيدة. هذا المضاف وهذا المضاف إليه بالعربي. هذا الشيء بالعربي نحن لازم نكون فهمانينه مشان بالتركي اعرف طبقه. وقت عم اقول حقيبة السيدة، اذا في شيء مضاف على مين؟ على شيء. ايد الباب، رجل الكرسي، هذا كله مضاف ومضاف اليه. اما اذا قلت مثلا الاضافة الناقصة، اذا بدنا نحط عليها مثال اضافة ناقصة، مثلا نظارة شمسية. وقت انا بقول نظارة شمسية عندي كثير انواع نظارات. يعني النظارة الشمسية في منها كتير أنواع أشكال أحجام. إشارة المرور مثلا، عصير الفواكه مثلا، سيارة الشرطة، كل هذه الشغلات أنا عم بوصف لك إياها بالارتسيز. ليش بالارتسيز؟ ليش إضافة ناقصة؟ لأنه في منها أشكال وأنواع. إذا أي شيء في منه كتير تشيشات، تشيشات فارسا، تشيشات يعني نوع، تشيشات إذا نوع تشيشات. عندكم هي الكلمة الجوهرية تشيشيت. تشيشيت فارسا إذا عندنا تنوع، يعني ما عندي شغلة واحدة بس. يعني شنتاية السيدة هي شنتاية للسيدة، ما في غيرها. ما في والله 100 شنتاية حاططهم عم بقول هدول للسيدة، هي شنتاية لإلها، عرفتها لإلها. بينما بس بقول مثلا شكلا بس في كتير إشارات مرور، في كتير إشارات أشكال ألوان أحجام، هذا فيه تنوع. وقت بقول مثلا نظارة شمسية، نظارة شمسية كمان كتير فيها تنوع، وبالتالي بتصير إضافة ناقصة. شو يعني ناقصة؟ هلأ حنشوف. جونيش، جونيش، أنا ما حطيت هون الني.
آسفة بس إنه عم يعلق أنا صاير قلمي بصراحة بعتذر منكم. جو نيش يلي هي الشمس، بدنا نحط جوز لوك نظارة مشان هلا نوصل بيناتهم. هيك هي بس أصل الكلمة هيك جوز لوك. جونيش جوز لوك، جونيش شمس وجوز لوك نظارة. أنا بدي أربطهم، بدي خليهم يمسكوا إيديهم بإيدين بعض، بدي إياهم يعني يصيروا مرتبطين ببعض. شو بدي أعمل؟ هون الجونيش جوز لوك باعتبار النظارة الشمسية في منها كتير تنوع. هلا هي حتضل مضاف وهذا مضاف إليه، هذا شيء ثابت، مضاف ومضاف إليه. بس النظارة الشمسية أنا ما عندي منها نوع واحد، يعني مو هي نظارة موديلة خلاص دويرة هيك خلاص إطارة أحمر ما في غيرها، لا عندي أشكال، صار مسدسات وقلوب وأشكال وأحجام وألوان، وهي النهدي وهي الأصفر والأبيض وغيره وغيره. صار تنوع، صار عندك تشيتشات. إذا في عندي تشيشات معناها تنوع. معناها شو بدها تصير؟ جونيش بتضل مثل ما هي، ما حتاخذ إضافة. ليش؟ لأنه بالارتسيز غير معرفة. غير معرف، لأن عم بحكي عن شيء عام. أنا عم بحكي عن شيء عام، ماني مخصصته بشخص، ماني رابطته بحدا معرف، مانو ملك لواحد لشخص. تمام؟ هيك احفظوا، مانو ملك لشخص. هون الجيز لوك انتهت في الكي. الكي أنا بدي أحط لها بعدها بس رباعي اللي هو الإضافة، يلي هو الإضافة بس الرباعي. بس أنا هون جوز لوكو ما بتزبط لأنه هون عندكم كاتشب، وبالتالي لازم نقلب الكي تصير يوموشاجي. تمام؟ جوزلو جونيش جوزلو. مشان ليش قلبنا هون كان حطيتها أصلا مثل ما هي مشان نشوف القلب. وبالتالي هون انقلبت واخذت رباعي اللي هو هلا حنحكي عن الإضافات، لأن بس إضافة ناقصة. ليش ناقصة؟ لأن عم نحكي عن شيء عام، ما عم بحكي عن شيء مخصص. أنا بتمنى لهون بس هي الفقرة ولو إن كان مفهومة. تمام؟ حدا عنده سؤال على هي يعني اللواحق؟ طب المضاف إليه المعرف شو لواحقه؟ المضاف إليه غير المعرف شو لواحقه؟ الاسم تام لمص والاسم اللي يرتلي اسم تام لمص شلون بنحط لواحقه؟ شو هو لواحقه؟ شو بنحط للمضاف؟ شو بنحط للمضاف إليه؟ هلا حنتعرف عليهم. إذا قلنا مثلا، إذا بدنا نحط مثال، أول شيء نحط بس نغير لون لونه. إذا بدي أحط مثلا ألي، خلينا نحط مثلا ألي، نكبر الخط عشان يكون واضح. وبدي أحط مثلا شنطة، خلينا على شنطة لأنه مثلا شنطاية علي، بدي أقول حقيبة علي. ها تمام. بقى أنا بدي هلا مثلا أعملهم مضاف ومضاف إليه، بدي أقول حقيبة علي. حقيبة علي. مين المضاف ومين المضاف إليه هون؟ أنا عندي مشان نكتبهم بشكل مرتب مشان اللي عم يكتب معي. التام ليان بالتركي، أنا حكتب اسمه بالتركي بس مشان الصبايا يستفيدوا اللي عم يكتبوا. تام ليان اللي هو المضاف إليه، والتام لانان يلي هو المضاف. طبعا هذا بيليرتلي اسم تام لمصة. تمام؟ مشان نختصر بس الكتابة. بيليرتلي اسم تام لمصة، هي اختصار كلمات اخذناهم قبل هيك. اللي بيليرتلي اسم تام لمصة شو بدي احط لواحقه؟ الالي يلي هو المضاف اليه رح ياخذ اما رباعيات حنحكيهم دغري مشان نكتبهم كاملين، يا ريت تكتبون انتم كمان. رح ياخذ ان او ان، ان او ان. طب واذا انتهى بحرف صوتي يا انسه شو بدنا نحط؟ بدنا نحط الناحي معي، يعني بتصير نون او نين، نون او نون. هي اذا انتهى بحرف صوتي. اذا سيسلي حرف بتيارسا اذا انتهى بحرف صوتي حنحط هي، واذا انتهى بحرف ساكن انسوز حرفي بدنا نحط هي. تمام؟ هون علي طبعا بدنا التحتانية. طب لنروح على الشنطة كمان نفس الشيء. كيف بدنا نحط؟ شو هن اللواحق؟ شو بياخد؟ هو حياخد رباعي. اللاحقة الأساسية رباعي، يعني أو أو إي أو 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 حصرا. طب إذا انتهى بحرف صوتي يا أنسة شو بدي أحط؟ إذا انتهى بحرف صوتي بدها حماية، ما بصير حرفين صوتيين يجتمعوا. شو هو الحماية تبع المضاف؟
عنا سي بتصير أو سي سو أو سو. تمام؟ هدلون الإضافات. طب هلأ شلون بدنا نشتغل؟ هلأ طبعا عنا أنا اسمين بدي حط لهم مضاف ومضاف إليه. عنا علي، عنا شنطة. علي وشنطة حقيبة، ما في أي ربط بيناتهم. بهي الحالة ما في أي ربط بيناتهم. علي وشنتاية. أنا إذا بدي أقول شنتاية علي، وبالتالي أنا بدي أضيف شيء على الشيء. أنا بدي أربطهم، بدي أخليهم يمسكوا إيدين بعض. كيف بدهم يمسكوا إيدين بعض؟ مثل ما اتفقنا الألي انتهت إيه معناها. هو بدنا ناخذ أول سطر ولا الثاني؟ أكيد الثاني. بدنا ني حماية، طبعا بعد الاسم العلم ما بنحطه لو فاصلة. ألي نين، ألي نين. والشنطة اجت الآ بكل بساطة بنطلع على الآ بدها حافظينها لازم طبعا ما عاد تفكر. بدنا دغري حماية ألينين شنطة ألينين شنطة شايفين قديش بسيطة؟ هذا البليرتلي اسم تاملمس. المضاف إليه المعرف، يعني الإضافة المعرفة. ليش؟ لأنه علي معرف. أنا علي ما شخص ما بعرفه. يعني وقت عم أقول شنتاية علي، هي الحقيبة أنا ضفتها على شخص معرف. أنا هي الشنتاية بعرف لمين عم أقول شنتاية علي. وبالتالي أنتوا هلا مهم بدكم تحفظوا المضاف. طبعا أنا حاطهم حسب ما هن بالعربي، هذا مضاف وهذا مضاف إليه، لأنه الحقيبة هي المضافة على علي، مو العكس. حقيبة علي، حقيبة علي، يعني هذا مضاف وهذا مضاف إليه. تام لنان هو المضاف، تام لينان هو المضاف إليه. طبعا اللواحق إذا بدكم بأسهل بنقول نحن طبعا للاختصار رباعي ني، يعني اللي بعرف يحفظ هيك رباعي ني. وإذا أجت حرف صوتي بنحط الني حماية، وهون فقط تحفظوا إنه رباعي. وإذا أجت الهي بدنا نسي حماية مشان تختصروا على حالكم حفظ. طبعا رباعي ني اللي هن هدلون الأربعة، والني طبعا هي الحماية إذا انتهى بحرف صوتي، لأنه هذا الشيء بده يصير عنا فهم. يعني أنا هذا الحكي عم نكتبه هلا وكتبت أنا الحالتين مشانكم أنتم، بس أنا إذا بدي أنا أطبق وأدرس لازم أنا أكون فهمانة إنه المضاف إليه رح ياخذ رباعي ني، وإذا إجا حرف صوتي رح حط الني حماية، وأما المضاف رح ياخذ رباعي، وإذا إجا حرف صوتي رح حط السي حماية. هلا حنشوف إذا معناها حنكمل بالإضافة الغير معرفة اللي هو البليرتيليسيز اسم تاملمس. هديك وقت قلنا هلا المثال تبعنا انه بدنا نحط الاسم واضافته ناقصة، مثل وقت قلنا جونيش. ما بعرف ليش انا لأنه ما عندي جونيش جوز لو جوز لو نظارة شمسية. نظارة شمسية إنها إضافة ناقصة، إضافة ناقصة. إذا بدنا نعمل نفس قبل شوي، إذا حنحط الاسم تبعه حنحط تام ليان، تام ليان اللي هو المضاف إليه، وعندنا التام لانان تام لانان اللي هو المضاف. تمام. هون ما في لواحق، هذا أسهل شيء. وهون نفسها، يعني أنا كيف قبل شوي قلنا رباعي إذا انتهى بحرف ساكن، رباعي إذا انتهى بحرف ساكن مثل هي اللاحقة هون، بس لحط رباعي. وإذا انتهى بحرف صوتي بدي أحط س أو سي، سو أو سو بكل بساطة. هون نحن شو كانت الكلمة الأساسية اللي أنا كان لازم أكتبها بوضع الأساسي بعدين أحط لكم لاحقة؟ كانت جوزلوك، صح؟ نظارة، هيك كانت. أنا أجيت بدي أحط لها لاحقة الإضافة يلي هي عندي إياها. بدي أحط لها لاحقة الإضافة. شو عملت؟ بدي أحط حسب قاعدتي أنا انتهت بحرف صامت، لازم أحط فقط رباعي. الأ بدها نفسها أ. جوز لوكلو يعني ما بتزبط ذاتا، وبالتالي أنا لازم أحذف الكي حسب قاعدة كاتشاب وتوافق القواعد. يعني عنا إيه؟ ولازم أحطها يوم مشرق جي، وبالتالي صارت جينيش
gözü. ليش هي belirtilisiz اسم tamlaması الإضافة غير المعرفة الإضافة الناقصة نكتبها belirtilisiz isim tamlaması. belirtilisiz اسم tamlaması الإضافة الغير معرفة الإضافة الناقصة ليش؟ لأنه فيها تنوع لأن فيها أصناف لأن فيها تشيشت أنواع يعني شيء عام أنت الجنيش جوزلوت أنا بحكيها هي شغلة عامة ما أنا شغلة مخصصة أو مرتبطة بشخص واحد مثل وقت بنقول شكرا بس مثل وقت بنقول ميفيسيو مثل وقت بنقول ميرجميك تشور بس هذا كلياتها إضافة ناقصة مثل وقت بنقول مثلا تليفون شارج مثلا كمان هون في عنا الإضافة يعني وإنه التليفون شارج في منه أشكال ألوان الأحجام يعني ماركات في منه تنوع بوليس أرى بس كمان هون إضافة ناقصة للتنوع حدا عنده سؤال عن هذا القسم هلأ إذا بدنا نقول مثلا إذا قلت كلمة بان أربا وحطيت ماركة مثلا هدلون الكلمات أنا بدي أوصل بيناتهم بدي أقول ماركة سيارتي ماركة سيارتي ححل أنا طبعا لأنه وبعدين حطلعكم أنتم صبايا تحلوا ماركة سيارتي أول شي بدكم تعملوا أول نقطة اللي هي الملكية ليش ملكية؟ لأنه عندكم سيارتي يعني البام بدها تصير بينيم بينيم الأربا حتصير أرا بام أرابام يلي هي المي لاحقت الملكية بينيم أرابام أنا عملت سيارتي هون أول خطوة برينجي أدم هاي الخطوة الأولى عملتيها أنت هلا بدك تعملي المضاف المضاف إليه المضاف إليه بدك تيجي تطلعي ماركة سيارتي إجينا بينيم أرابام وحطينا كلمة ماركة أرابام وماركة هلا هون المضاف إليه الأرابام انتهت مي والماركة ماركة سيارتي شي خاص ما أنه شي عام أصلا فيه ملكية بالهيك وبالتالي مخصص أكيد بيرتلي اسم طالما إضافة معرفة أنا عرفت نوعها تاني شي هي الإضافة أنا انتهيت بالميم شو بدي أحط بدها أربا من بس لا أمحي لكم هذا الخط أربا من ليش؟ لأنه انتهت مي صامت ماركة انتهت بدي أحط س إذا بينيم arabamın markası market سيارتي benim arabamın markası هون عملنا أول شيء ملكية ثاني شيء الاسم tamlaması الملكية اللي هي المي الاسم tamlaması اللي هي ان وهون حطينا الساحي معي لأنه عندك الكلمة انتهت بحرف ال A هلا حتطلعوا انتوا بقى